الأحداث الكبيرة لما بتحصل أو المواقف المؤذية والمؤلمة والقاسية لما بتقع لينا، مخنا ما بيبقاش قادر يستوعبها للوهلة الأولى، فبيبتدي يخش في حيلة دفاعية إنه ده مش ما حصلش، أنا مش هصدق إن ده حصل، وبنبتدي بقى نهرب من ده بحاجات كتير. يعني في ناس مثلا تلاقيها بتروح في نوم تفضل نايمه طول الوقت، او في ناس ممكن تفقد الوعي وقتي، لانه المخ ده بيعمل ده عشان ما يقفش ما يحصلوش حاجه، فبيبتدي يشوف اي طريقه يخليه البني ادم ده لا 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 ما حصلش حاجه، ان شاء الله خير، ما فيش حاجه، فيبتدي ينكر. الانكار جميل كمرحله اولى، هو له يعني ليه حكمه ربانيه، لكن الانكار استمراره بيمثل مأساة حقيقيه. خليني اقول لكم كمان ان الانكار، لو عايزه او اشبهه ليكم، فهو يشبه مقوله شهيره بتتقال دايما من جداتنا، وهي مقوله سرقات السكينه. الانكار هو بالظبط ان تسرقك السكينه، بمعنى انه لما بتيجي تذبح فرخه او